السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكونوا في تمام الصحة والعافية يا رب. شكرا بزاف للناس اللي كيسولوا فيا، شكرا للناس اللي صيفطوا ليا في الواتساب، اللي صوناو عليا، شكرا بزاف لكم، الله يجازيكم بخير. انا راه الحمد لله دابا بخير وعلى خير في تمام الصحة يا رب. هنايا البنات بغيت نشارك معكم هذا النهار هذا. فقت الصباح مع 11، مشيت للسوق، قضيت شي اشغال تمايا وقضيت شي غرض ومشيت مع وليداتي. المهم قضيت شي اشغال. صراحة السوق زوين بزاف مع 11 الصباح، واعر بزاف، خاوي، ما كاينينش الناس بزاف، وعندك فين تحركي، ما كاين لا زحام ولا والو. زوين بزاف. يعني 11 اللي بغى يمشي سوق الحد، 11 واعرة زوينة بزاف. كترجعي مع ديك 13 ونص الوحدة، الا زعما غادية خفيف، ما غاديش تقلبي بزاف. بحالي انا كندخل كنقضي غرض وكنخرج. هنايا نضيضرات واعرين عند واحد المحل زوينين بزاف. ومن بعد البنات دزت المرجان حتى هو فيه كسيوات، ولكن صراحة الغلا حتى السوق البنات الغلا غالي بزاف. الكسوة المهم كسيوه كاع simple ب175 درهم، 220 درهم، يعني غالي بزاف. المهم بعد ما شفت سوق الحد هكايا ودزت المرجان، شفت حتى هوايا. المهم خديت شي حاجة البنات، خديت ليها كسيوه وواحد الليبه هكايا من سوق الحد. هنا الحويجات ديال الدراري واعرين، تيشيرتات زوينين صراحة. في هاد الاول البنات كيكون ما يدار. انا عزيز عليا نقضي غرض في هادوك الايام الاولى ديال رمضان، باش الخض رمضان ما كيكونش عندك الكاله ديال الخروج ولا الشرا ولا حتى شي حاجة. هنا القلايه الكهربائية البنات واعرة، شتها عند بزاف ديال العيالات، وهذا صدقات ليهم واعرة. كاينه حتى في مرجان، عجبتني صراحة، يعني بلا زيت. هنايا البلاطوات اللي معروفين ديال الخشب، وميني تبيصلات ديال التمر اولا اي حاجة تحطي فيهم. هنا الكاسرونات واعرين صراحة، ما كيلصقوش، ودايرين ليهم تخفيض 219 درهم، فيها 5 البنات، فيهم 5. وهنا المصاحف، الله يثبتوا في صدورنا يا رب العالمين، يناولكم يا رب العالمين. اللي عنده شي مصحف ما يهجروش البنات، اللي عنده شي مصحف في الدار ما يبقاش يمسح عليه غير الغبرة، يبقى يقراه يحفظو، يكون الصديق ديالو يقرا فيه الورد. راه كاين اللي عنده 5 د المصاحف في الدار ما كيقرا منهم والو، كاين اللي كيقرا واحد. صدقوهم البنات، كاينين الناس اللي كيبغيو مصاحف البنات، صدقوهم، باش منها تاخذوا اجر، ومنها اللي كيقراهم حتى هو ياخذ اجر، وما يبقاوش غير كاسين بحال هكاك. بعدا البنات ساليت شغلاتي في الزنقة، دخلت للدار. كيف ما كتعرفوا المراة هذه هي قاعدتها، تخدم في الزنقة وتخدم في الدار. هنا البنات دخلت عجنت بطيبيطات، عجنت ملويات. المهم درت واحد العجينة كبيرة وقسمتها، الاخرى الاولى البطبوط درت لهم الخميره، والاخرين لا خليتهم ارتاحوا، وعمرتهم البنات بال vermicelle وشرموله ديال المسمن الشحمه. ولكن ما درتش الشحمه البنات، صراحة جا زوين بنين وغزال. لانني دابا كنمونطي لكم، انا كليتو. فطرنا بها البنات. انا هكا تنديروا الوليدات هكايا في الصباح، كيلقاو باش يفطروا في ال goûter حتى هو. عرفتي الوليدات كيجيهم الجوع في رمضان، حتى هما كيتشهاو هذا، وانتي ما كتقديش طيبيها ولا هذا في رمضان في وسط النهار، ولا يا اما كتعطيو داكشي اللي شاط لك في الفطور، يا اما راه كتصايبي لهم شي حاجة ديريها في الفريغو وكتبدا كيبداو يسخنوها ريوسهم. انا ولفاهم يعتمدوا على ريوسهم. انا حدي تندير الحاجة تنديرها في الفريغو، اللي بغى شي حويجه هكا يهزها ويسخنها، واللي بغى شي حاجة يطيبها، واخا صغارين، ولكن الحمد لله التربية من الصغر، يعني كتربيهم من الصغر على داكشي، يعتمدوا على ريوسهم، ماشي غير يعتمدوا عليك نتيا، لانه كيكونوا امور اخرين كديريهم، كتكوني تانتي لا حس العوان عيانه، وكتكوني ما عندكش الخاطر، ماما زيدي ديري ليا، ماما زيدي فعلي ليا. ما كاينلاش نعودوا وليداتنا انه يعتمدوا على ريوسهم في كل شيء. الحمد لله انا عودتهم من العكاك ولقيت راحتي يعني في هادشي اللي درته. هنا كيف ما كتشوفوا البطوطه البنات كله كيتنفخ ما شاء الله. المهم الا بغيتوا العجينة من الاول حتى الاخر، راه غادي نحط لكم ال lien في صندوق الوصف. نحط لكم lien في صندوق الوصف. وهذا direct انا كنعجن، يا اما كنعجن بالعجانه الا ما قديتش، يا اما كان غير كنجمعو بيدي وكنخليه يرتاح. اهم حاجة في العجينة هي الراحة، ترتاح. راه حتى المرا ملي ما تتكونش مرتاحة ما تتكونش زوينه. المراة ملي ما تتكونش مرتاحة ما تتكونش زوينه. ايوا راه هكاك الخبز، ملي ما تيكونش مرتاح ما تيكونش زوين، خصو يرتاح باش يجي زوين. هنا البنات راه كله كيتنفخ ما شاء الله. وتا هو درت واحد الكمية ودرتها في ال congélateur هكايا. عرفتوا رمضان راه ما تتلقايش الخبز في الصباح، ما كاينش نهائيا الخبز، ما تيكون حتى ديك 1 ل1:30. والوليدات عرفتوا ضروري الا درتيهم الغدا كتبغي الخبز هكايا، ضروري يكون عندك الخبز في الدار، ما يمكنش ما يكونش عندك. هكا dépanner لهم غير لاطا السرديل اولا البيض اولا هكا اللي كندير ليهم انا، الاغلبية اللي كندير ليهم في الغدا، اولا les pâtes اولا داكشي اللي كيبغيو صراحه. ما هما الطاجين داكشي ما كياكلوش، الا ما كانتش الجمعة ما كياكلوش. المهم بعد ما فطرنا البنات، هنايا دزت نصاوب قهيوتي، ضروري من القهوه. هاد القهوة اللي صايب دابا راني غير كنفطر، كنوض كنجمع الماعن، كنغسلهم، كنجفف، كنجمع الدار، كتولي كتبري البنات، كتشقشق بالنقانه. عزيز عليا الدار تصبح نقيه، ما كنسيق كلشي، غير كنفطر كنوض البنات. كتلقاني الاذان تاع العشاء مازال كاع ما يعني كتلقاني الاذان ديال العشاء صافي راني ساليت، سيقت، جمعت كلشي، نقيتو الماعن، رديتهم بلاصتهم اللي غيترد، اللي غنغسلو غسلتو، الا بغيت نقضي شي غرض قضيتو، الحمد لله. صافي جلست كنصلي تراوحي وكنجلس كنقرا الورد ديالي، الحمد لله والشكر لله. اش بغينا مازال اكثر من هاد النعمة هادي؟ الله لا يحرمنا من هنا منها، والهلا يبتلينا في الدين ديالنا. اهم حاجة الدعاء، الهلا يبتلينا في الدين ديالنا ولا في الحاجة الزوينة في حياتنا يا رب العالمين. والله يرزقكم ويرزقنا الصحة والعافية والسداد يا رب العالمين، ولا يحرمنا من اي حاجة تمنيناها، والله يسهل عليكم كاملين، الله يرزقنا رضا الله عز وجل ورضا الوالدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف مضى زمني مثل سحاب، أيامي تجري كرمل ينساب، ساعة ترحل زمن يفنى يطوى كسراب، يمضي بعده عام تتوالى الأعوام، في غمضة عين جفت أوراق رفعت أقلام. عن عمرك فيما أفنيت حار اللب بماذا أجيب، ساعتك فيما أمضيت ودقائق تشهد كرقيب، وثوان تكتب بسطور.